السلام عليكم يا خوتي يا خواتاتي، داخل المغرب وخارج المغرب. ندخل عليكم بالرحمة والعفو والرزق والتيسير. تحياتي لكم، توحشتكم. اللهم تعالى لقينا في شي ساعة مباركة مسعوده. اللهم تعالى هاد العواشر يدخل عليكم بالخير والخمير ويثبتكم على عقلكم. واش نيتي كخرج لها العقل اخوتي؟ ديروا لينا ال like وبارطاجيو، واللي ما مابونيش اخوتي يتابونا. واخا جعرات وجعرات اخوتي، والشيطان على حبابها البقه الخانزه وما حاشاه ليها حد. دابا خرجت شنيتيكا كتعاير، قال لك هذه المراة اللي شاده حق الله وخايفة الله. ملي تتكوني شاده حق الله اخوتي راه تتكون رجل هنا ورجل هنا، ما تتعرفي تكملي ولا ما تكملي. وخرجت تتعرق العباد الله، بغاو بالسيف الناس يهضروا عليهم، ما حاشيناهاش ليهم. حتى حد ما هضر على ديك البنت، حتى حد ما جاوب الشيطان على حبابها، حتى حد. اليوم خرجت لينا شنيتيكا قال لك تتعاير وتتعرق. سمعوا خوتي. زينب بنت سي محمد الزهري قلوبنا الاطرش، يبغي اللي يبغي ويكره اللي يكره. وبالزعاط وطلع على وجهك وزيدك حتى هذيك. راهم دابا قراب يكونوا قد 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 البقه. ديري حلقة من هنا وديري حلقة من هنا. شكون اللي حاشاها ليك؟ شكون اللي عارفك خالقه ولا ما خالقه؟ لا انت ولا هي. سمعوا. غصبا عن عيون امكم. سمعتوا خوتي؟ غصبا على عيون امكم. سمعوا. يسرى حامضه عليكم، يسرى عيون امكم، يسرى حامضه عليكم. سمعوا. يسرى زينب بنت سي محمد الزهري قلوبنا الاطرش، يبغي اللي يبغي ويكره اللي يكره، غصبا عن عيون امكم. يسرى حامضه عليكم، غصبا عن عيون امكم، يسرى حامضه عليكم. دابا هاد الشارفه، هاد شيبة النواضر، هاد مولات الخرشف تيسحب لك راه شاده حق الله. كون كانت شاده حق الله ما تخرجش تعاطى. كون راه شاده السبيحه وكتستغفر مولاها. كون راه قالت حمد الله اللي جاني حق الله في العواشر، اللي داه الراجل نديه انا. والله عملت ترفد وتحط على معدن والدين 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 جد بك الكلب وجد امك. في هاد العواشر اللي كتعايري المواطنين كتعايري لهم امهم. سمعتوا يا العقيصه، يا الشارفه، يا الهبيله، يا الدجاله انت وياها. طاح الحك وصبغطاه. هي سارحه وانت سارحه، هي سحاره وانت سحاره، هي فاسدة وانت فاسدة، هي نسالها سليط بكلام تسرحيتو بالمعيور وانت هكاك. قولي لنا واش قلتي لنا شي كلمة ديال الخير. امكم يسرى حامضه عليكم. يسرى مجوجه براجلها ولا عطاها الله معاه دابا ولاد ولا ما. واخوتي واش هادو بغاو يدخلوا علينا الحرام بالسيف ولا؟ وقالت لك هادي مجوجه وهي دافعه الطلاق، وقالت لك بان هو غادي يعطيها الله مع راجلها وتولد. واش هي خوتي خطب زغرت دار شي عرس دار شي عماريه؟ واخوتي هذا راه الحماق هذا. واش هبيله ولا مسطيه هاد المراة؟ ودوها البرشيديه هي والبقه، هي والزعبوله، هي والبونته د الكارو. سمعوا. اش الله مع دابا يجيب لها الله عاود مع من تولد ومازال صغيرة عندها 18 عام. الا ما جابش ليها الله معاه دابا تشوف شي واحد وتولد. واش هاد السيدة تدير الحرام ولا؟ وحلو خوتي وسمعوا. قالت لك مع راجلها وبزاف عليكم ودابا تولد. ولا ما جابش الله معاه. دابا تولد كيفاش؟ ما فهمتش، لا فهمت شي حاجه. مازال دريه صغيرة خصها تلعب في الزنقه، مازال ايامها قدامها. علاش غتنسبوا لها نتوما هاد البنت؟ راه حرام عليكم هاد الشيء، كتنسبوا لها هاد المراة، كتنسبوا لها هاد البنت، وانتوما خصكم تنسبوها لها اليسرى بالسيف. شكون اللي قال اخوتي يسرى؟ دابا وراهما تيخرجوا خنزهم من دارهم، يعني نوضوا هضروا على البنت بانها ورا بنت يسرى، وهي البنت د الكارو راه قالتها، قالت ليها راه بنتك، ايه راه بنتك، ايه زنوبه بنتك، شحال بينك وبينها؟ 17 عام. هادشي راه قالتو البقه. ويسرى حامضة عليكم وصعيبه عليكم وكتصدم عليها صحيحه وغتبقى صحيحه. علاش كتزطم صحيحه؟ كتزطم على الارض، دايرة شي بوينغ، دايرة شي كوبطير. يا ويلي يا ويلي على العكر فوق الخنونه. سيروا الله يعطينا فيكم شي رزيه، الله يعطيكم شي هزه، الله يعطيكم شي شوه اكثر من هاد الشوه. انا نطلب لكم العز وام الدل راه غارقين فيه. تحملوا مسؤوليتكم. اما لا لبنى ولا السي محمد ولا يسرى حامضين عليكم. زينب بنت السي محمد الزهري ولبنى الاطرش، يبغي اللي يبغي ويكره اللي يكره، غصبا عن عيون امكم. يسرى حامضة عليكم، يسرى مجوجة براجلها، ولا عطاها الله معاه دابا تولد، ولا ما عطاهاش الله معاه دابا يجيب لها الله عاود معاه من تولد ومازال. واخوتي قالت لك بان هو مجوجه، ولا عطاها الله دابا تولد، ولا ما عطاهاش الله دابا يجي شي ولد الناس اللي تولد معاه. وافكوها اخوتي، هادو ما اللي بقاو تيدخلوا وتخرجوا في الهضرة، هادو واقيلا دايرين دار الدعاره وحنا ما جايبين خبار. سمع اخوتي، انا صغيرة عندها 18 عام، مازال دريه صغيرة خصها تلعب في الزنقة، ولا ما عطاهاش الله معاه دابا يجيب لها الله عاود معاه من تولد ومازال صغيرة عندها 18 عام، عطاها الله معاه دابا تولد، ولا ما عطاهاش الله معاه دابا يجيب لها الله عاود معاه من تولد ومازال صغيرة عندها 18 عام، مازال دريه صغيرة خصها تلعب في الزنقة. وسمعتوا اخوتي، الا عطاها الله دابا تولد يعني مع زهير، ولا ما عطاهاش الله دابا يجيب الله غادي تولد معاه. اويلي انا راني ما بقيت فاهمه والو، لا فهمتوا شي حاجة قولوا لي اخوتي، كتبوا لي في الكومونتيرات. شكرا وسمحوا على صوتي راني مريضه احبابي. مازال ايامها قدامها. علاش غتنسبوا لها نتوما هاد البنت؟ راه حرام عليكم هاد الشيء كتنسبوا لها هاد. شكون اللي قال دابا هي اللي والده؟ ايوا قلناها زمان كاع ما درتوه لهاد الحيحه. ملي ديتيها لمراكش ودرتي راسك بانه ركبتي في الطيارة، ما ركبتوش، طفيتو الكاميرا ورجعتو. علاش ما هضرتوش ديك الساعات؟ نعلك الله يا شنيتيكا يا مولات الخرشف، توحشتي حبيبك سيري عدو اللي كتمشي للقهاوي، اللي كتمشي للقهاوي وتخرج من مور العصر دير اي حاجة. سمع خوتي، قول هاد المراة كتنسبوا لها هاد البنت، وانتوما خصكم تنسبوها لها اليسرى بالسيف، ويسرى حامضة عليكم وصعيبه عليكم وكتصدم عليها صحيحه وغتبقى صحيحه، وما تحملوا مسؤوليتكم. اما لا لبنى ولا السي محمد ولا يسرى حامضين عليكم. زينب بنت السي محمد الزهري ولبنى الاطرش، يبغي اللي يبغي. حنا عرفناها بنت السي محمد، ولا يمكنني ماشي بنت لبنى، ماشي بنت الشيطة على حبابها. سمعتها شنيتيكا؟ راه الهضرة خارجه منكم فيكم، ربي تيعميكم وتيقول لكم ها الحقيقة اللي تقولوا. سمعتوا اخوتي؟ هذه واش عندها شي عقل ولا ما عندهاش؟ هذه هبيله ولا مسطيه؟ وسيري ولادك يجمعوك، الراجل ما حكمكش، كنتي حاكمه فيه. سيري حشمي على حفايدك وحشمي على نسابك، نعلة الله وعليك، وتخرجك النعله من رحمه الله. عندك الوجه وعندك الكماره تتهضري، ها يا اللي سامحه في الراجل وميتعه في الزنقة. بحال هذيك العروسة حتى هي تنسبي عليها، اللي ضربت لينا في الوطنية ديالنا، اللي قالت لك عيمشي عهد قديم ويجي عهد جديد، اللي قالت لك الحبس ديالها هو الفيصل، ها اللي قالت لك ديري لي 3000 like عاد نقول عاش الملك. دابا الله يحرق جدك وجدها يا السارحه، يا بنت السارحه، لا انت ولا هي، حاشا سيادي ولا لياتي. نعلة الله وعليكم، خرجتونا على طوعنا، فهمتيني ولا؟ ما عندكمش علاش تحشموا وما عندكمش علاش تحياو. تركت الخنز تبقى ديما في الخنز، تعايري لالياتك وسيادك، الله ينعل جدك وجدها وجد جدك وجد جدها في هاد العواشر. نعلة الله وعليك. انتي يا الشارفه ما عندكش الوجه علاش تحشمي، وما عندكش الدم ديال الاسلام. انتي كراكي شاده تسابيحك وما تيبانش صوتك وما تيبانش صورتك، كراكي ساده عليك في بيت وكتبكي الليل والنهار على راجلك. سيري نعلك الله واليوم الدين. شكرا اخوتي يا خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. كتبوا لينا في الكومونتيرات وردوا عليا الله يخليكم، وانا تنشكركم يا عائلتي الثانية. ديروا لينا ال like وكبروا القناة قناتكم ودعموها. اللهم تعالى يكون معكم اخوتي، لهلا يخطيكم. شعارنا الله الوطن، عاش الملك، عاش الملك، عاش سيدنا، ويبقى تاج فوق راسنا. ديروا like وبارطاجيو فضلا ليس امرا. تنشكركم اخوتي كلكم، تنطيح لكم على روسكم كلكم عزاز وغاليين. الله يسر لكم، اللهم تعالى يفرحكم. كل من هي عندك امنية ربي غادي يفرحك فيها، كل من عندك شي كبه ربي غادي يسل الخيط ويحل عليك جميع العقد. اللهم تعالى يكون معكم. شكرا اخوتي، الى الفيديو القادم.